رئيسة الحزب ديال العصابة والدسارة قالت لهم حنا عارفين عندنا 30,000 ديال نقص في الأطباء، ولكن إلا كانت المستشفى فيها سكانير خدامة، فيها الراديو خدام، فيها التحليل ديال laboratoire، تحليل الدم خدام، كلشي المصالح هذا كاع ال department خدامين، ياك؟ إلا كان غير طبيب واحد وعنده البناج، إلا ما مشاش يخدم شي clinique privée يقدر يديباني. ولكن دابا الطبيب جا عنده المريض وما كايناش سكانير خدامه، ما كاينش فيه laboratoire ما خداماش، حتى حاجة ما خدامه، غادي يتنيرفا وكاش انا خدام مع هاد الكلاب هادو نضيع راسي الله ما نخرج. اما كون كان السبيطار فيه جميع التسهيلات مقوم، زعما كيقوم حتى حاجة ما خاصاه، فهمتي؟